الخير عليكم. لو ميساج هكي بغي غادي تشكاع سيسمنا دابور نكون لي سيبورتور لا جي اس كي تعيشين دي الجي et les supporters la GSK sur le territoire national. En même temps, les jeunes ils se programment des marches sur Tizi Ouzou pour réclamer le départ de M. Hnachi. C'est votre droit, il n'y a pas de souci. ولكن نبغي تفكر une autre proposition. J'aurais aimé لو كان ولا اكل لي سيبورتور كي ويقد ذكرنا كان ديك ذو دنكيرا يقد يلان لا جي اس كا يظل دوسا د نورغانيزي ريسبسيون يفات العالي ثمغرا العالي دي ستاد برومي نوفمبر في اسم الحناشي خاطر يستاهل يخدم لا جي اس كي حناشي يخدميت سي سوردينيس يخدميت سلعثافيس يخدميت الوقت يتصل غاشي نتايتازال سي ليكيب لا بلو تيتري اون الجيري الى قارن تسودير سي ليكيب اون غلارا جوسكا مانتنون ار دوزيام ديفيزيون الى قنا علم دير اين سيدراني لا جي اس كا ماشي داين سهلين le joueur يمثل زث لي joueurs c'est des petits jeunes quand même c'est des jeunes de 20 ans 21 ans 22 ans هذه يمثلوا حبيب زث سنه كنيه باش يدرس لو تيران ويسهل ورا الور العقل يفيث نتاك يبغي يضرب لو كان عندنا مليل اكل ملا داير اشودني ولكن خاطر التصيد يطلبن باش يديني غسل لي 48 ولايه اوني دينا سانسيرمون يقدر يحمل لا جي اس كا وفغانا راه لا مانيير كي سيتكرنا كي ورفاكي طلبن دو ديبار دو مسيو حناشي يا ميو سنين روح تروحوا سنين روح تعفوا سنين يعطيك صحه اسنهدو سيسم لا جي اس كا اسنهدو هكا دو يستاهل خاطر يخدم خاطر يحمل جي اس كا ونحملك لا جي اس كا ونتسادي غادي كساغفل غادي يزار بليك خاص يروح نتسا يرنا إلا قد يروح خاطر مو يروح على السد يروح زكا الموت تساوي الطاني يسحبس الغاشي كلشي الذي دونيت دونك بغا ديني سيني غير مسيو حناشي روح تروح هذو تقليقه راه لا جي اس كا تساراوي ساكا اللي تيحملن تجميع كي نار تجميع خاطر تستاهلت ذا هو اللي كان يبغي غاديني افوس دك فوس نتمقدر نطيح على اسم لا جي اس كا ودنكتشم راه الانترنت سور لي جروب كاين تخلقنا كاين لي جانا كاين هذا نطيح خاطر نكونوا دنكيرا طياح نكونوا دنكيرا هذه العيب العيب ذا العيب ولا عليه ذا ولا عليه قرنك روح العقل تصوض الزي دونك افوس دك فوس اسنس فقي حناش سنين يعطيك صحه روح تعفوض كساغ في لا جي اس كا نكوني لاني قاعد يحمل لا جي اس كا كساغ لي سوت قليق على لا يبغي غاديني يقعد يحمل لك كل لا جي اس كا يعطيكم الصحه ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نملي لي برومي نوفمبر نخدم ثمورا سيس من حال ناشي وذي روح يفرح يعطيكم الصحه.